إذا على بركة الله في هذا الفيديو إن شاء الله غنهضروا على لا فامي ديال لي براستيكاسيا ولا كنسميوها الفصيلة الخردلية. في أوماروك عندنا 79 جونغ et 212 espèces. C'est une famille très homogène, reconnaissable par ses fleurs à des pétales disposés en croix. يعني هاد لا فامي ديال لي براستيكاسيا معروفة بلي عندها دي بيتال ليبر. فوالا كما كنشوفوا كاينين 4 بيتال ليبر ممسودينش مع بعضياتهم سو فورم دو كروا، يعني كما كنشوفوا بحال لا فورم ديال الكروا. هادشي فيما يخص لا فامي ديال لي براسيكاسي، يعني عندنا دي بيتال سو فورم دو كروا اي ليبر، كاين واحد ني با سودي. هادي فيما يخص هاد الخاصيه الاولانيه. ريزومي كما العاده اللي كنديرو بالنسبه لاباراي فيجيتاتيف، سو سون اسونسييلمون دي زيربي انويل rarement vivaces. Parfois ce sont des arbusceaux et exceptionnellement des arbres. هذه هي الخلاصة الأساسية على l'appareil végétatif. بالنسبة لي feuilles non stipulées، يعني لي feuilles ما عندهمش لي stipule، isolées, alternent parfois en rosette simple, se vont profondément écopées à nervation pénée. يعني les feuilles عندهم واحد nervation du type pénée. Ce sont des plantes riches en essence sulfurée. بالنسبه لاباراي ريبرودكتور غنشوفوا فيها 4 الحوايج. غنشوفوا لانفلوريسونس تيب ديالو، لو فلور تا هو، غنشوفوا الكاليس اي لو كورول، شاكان غنشوفوه كي داير. بالنسبه لي فلور ما عندهمش لي براكتي، حيت كاينين لي بيتال ولي سيبال، اي لي براكتي هما اللي كيكونوا كاع في التحت ديال لو فلور، هما ما عندهمش هاد لي براكتي دي بورفو دو براكتي، على عكس بعض لي فامي اللي كيكونوا عندهم دي براكتي. اون سيميتري actinomorphe يعني symétrie régulière مقاد. hermaphrodite يعني bisexué، كاين l'appareil reproducteur mâle et le femelle en même temps. souvent tétramère. بالنسبة لو بيريوند كما قلنا فيه هو المجموع ديال لو كاليس et le corolle. لو كاليس هو l'ensemble des sépales et le corolle هو l'ensemble des pétales. بالنسبة للكاليس عند لي براستيكاسيا عندنا 4 سيبال في لو دياغرام فلورال غنشوفوه مزيان. بالنسبه لو كاليس عندنا 4 سيبال، عندنا جوج اللي هما اكسترن اللي هما برا، واحد في الفوق وواحد في التحت اللي هما اونتي بوستيريور ولا كنقولوا عليهم الترن، وجوج لاتيرو. يعني عندنا في المجموع 4 ديال لي سيبال، جوج كاينين واحد في الفوق وواحد في التحت، وجوج اللي هما انترن كاينين في لي كوتي لاتيرال. هادشي بالنسبه لي بيتال لي سيبال عفوا، يعني 4 سيبال، juge externe, juge interne. Dans la base, ils se vont ronfler en forme de push, s'accumule le nectar sécrète par des glandes situées à la base des étamines. Voilà, غنشوفوها في le diagramme floral. بالنسبة لو كورول كيتكون من 4 pétales libres، يعني sous forme de croix كما شفنا في l'image précédente. Alternant avec les sépales et possédant souvent une angle allongé et une limbe brusquement élargie. كما شفنا في الفوتو، يعني عندنا 4 سيبال sous forme de croix. غنشوفوا دابا le diagramme floral chez la famille ديال les brassicacea. بالنسبة للاندروسي اللي هو l'appareil reproducteur mâle et les tétradyname، يعني 2 étamines latérales، جوج ديال les étamines كاينين في les côtés، و 4 étamines anti-postérieures. بالنسبة للجينيسي l'appareil reproducteur femelle عندنا 2 carpelles latéralement avec une ovaire super، يعني l'ovaire super mais divisé tardivement par une fausse cloison اللي كنسمي هو واحد لو باغوا مانس كيسمى لو روبلو. وكاينين عندنا 2 loges avec une placentation de type pariétal. Voilà la formule florale ديال les brassicacea ولا الفصيلة الخردلية. Il est hermaphrodite, une symétrie actinomorphe، جوج ديال لي سيبال لاترال، جوج ديال لي سيبال في الجنبي، وجوج كاينين اونتي بوستيريور، واحد في الفوق وواحد في التحت، و 4 بيتال ليبر plus 2 étamines جوج في الأجناب و 4 étamines أخرين anti-postérieurs avec 2 carpelles
و اون اوفير اللي هو سوبر. الا كتبت دو كاربيل شرطه في التحت يعني باللي لوفير سوبر، الا كتبتها في الفوق يعني لوفير الي انفير. هادشي بالنسبه لا فورمول فلورال عند لي بغاستيكاسيا او الفصيله الخردليه. فوالا غنشوفو دابا غنشوفو لو دياغرام فلورال عند لا فامي ديال لي بغاستيكاسيا. فوالا بالنسبه لي سيبال عندنا جوج ديال لي سيبال اونتي بوستيريور يعني كاينين في الاكسترن، وجوج ديال لي سيبال اللي هما لاتيرال كاينين في الجنب. يعني في المجموع عندنا 4 سيبال، 2 سيبال لاتيرال بلس 2 سيبال اونتي بوستيريور. وعندنا 4 بيتال 4 بيتال ليبر. فوالا ليبر 4 بيتال ليبر، جوج فوالا 4 بيتال ليبر 1 2 3 et 4 ني با سودي يعني كاين الفراغ ما بيناتهم ليبر 4 بيتال ليبر. بالنسبه لي زيتامين عندنا في المجموع 6 ديال لي زيتامين، كاينين جوج ديال لي زيتامين اللي هما صغار كورت كاينين في الجناب، وعندهم واحد الكلوند نيكتاريفير. فوالا هي هاد النقطه هادي اللي كحله هي ديك لا كلوند نيكتاريفير اللي كتكون حدا دوك لي زيتامين اللي كاينين في الجناب. فوالا 2 زيتامين لاتيرال كاينين في جنبي و 4 ايتامين لونغ اونتي بوستيريور انترن، 1 2 3 4 في المجموع 6 ديال لي زيتامين. جوج دي زيتامين اللي هما صغار كيكونوا في لي كوتي لاتيرال، و 4 الاخرين كيكونوا اونتي بوستيريور. فوالا هذا هو لو بور لو كاربيل. فوالا ها لو كاربيل الاولاني ها لو كاربيل الثاني مفرقين بون فوس كلوازون ما بيناتهم، و لوفير الي سوبر. فوالا هذا هو لو دياغرام فلورال عند لا فامي ديال لي بغاستيكاسيا.